السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشوفو واحد الدرس على لي طابلو ا دو ديمونسيون اللي فيهم جوج ديال لي كولون، جوج ديال دوك كولون اي لين كيتسماو لي طابلو ا دو ديمونسيون. الوغ غنشوف واحد ليكزامبل ديال براتيك كيفاش ندخلو لي فالور ديال واحد الطابلو ا دو ديمونسيون وكيفاش نافيشيو لي فالور لي سيزينا باغ كلافي. دونك تري سامبل. الوغ اول حاجة دونك غادي نعيطو على لا بيبليوتيك include studio .h باش يخدموا لنا دوك لي سيليكسيون ديال print f و scan f etc. لا فونكسيون برينسيبال مين كتشير عرفتوه. غادي نحتاجو واحد جوج ديال لي كونتور اي و جي. دونك شفنا بانه لي كونتور اي و جي واحد الكونتور اي باش نباركوريرو هادوك لي لين و الكونتور جي سي بور باركورير هادوك لي كولون. غنديكلاري واحد الطابلو. دونك هنا غادي نعطي واحد ان كومونتير اي بور باركورير لي لين ياك، نزيد واحد الكومونتير اخر جي بور باركورير لي كولون. ممكن كاع حنا مثلا نديرو هنا نسيباريوهم انت اي هنا انت جي باش يكون هادشي باين كلير. هنا غادي نديكلاريو ديكلاراسيون دو طابلو، غنديكلاريو ان طابلو دو ديمونسيون افيك شحال بينا من لين، بغينا مثلا جوج ديال لي لين، وبغينا 3 كولون. داكوغ. دونك اش غادي نديرو دو تيب انت. دونك بين هاد الطابلو سو طابلو اي دو تيب اونتي مثلا. دونك بين دو تيب اونتي غنديرو انت نسميوه تي و دونك بين جوج ديال لي لين. دونك دائما لي لين هما اللي تيسبقو و 3 ديال لي كولون. فاسون تري سامبل انت تي 2 3. دونك 2 كولون دو ديمونسيون. دونك 2 لين 3 كولون، 2 لين 3 كولون. دونك دائما بالترتيب. هنا سي لي لين، جوج ديال لين، 3 ديال لي كولون. مزيان. دابا باش نعمرو ان طابلو ا دو ديمونسيون كما قلنا خصنا واحد الكونتور اي اللي نمشيو بيه على لي لين، واحد الكونتور جي اللي غادي يمشي لينا على حساب لي كولون. دونك حنا بينا دوك جوج ديال لي بوكل. واحد لا بوكل فور الاولانيه اللي الكونتور ديالها هو اي، غادي نبدا ليها من زيرو حتى ل 2. دونك غادي نبدا من زيرو 1 وغادي يحبس هكا حيت عندنا جوج ديال لي لين. هنا اي بلس بلس. دونك لا سانتاكس ديالها فور راكم عرفتوها ديزاكولات. هنا وخاصنا واحد فور اخرى ديال الجي ديال لي كولون. فور جي كدا زيرو جي انفيور قطعا 3 و جي بلس بلس هكا. دونك الجي غادي يبدا لينا من زيرو، غادي يبدا من زيرو، من بعد غادي يمشي ل 1، من بعد غادي يمشي ل 2. داكوغ. دونك غادي خصو تعاود 3 المرات حيت عندنا 3 كولون، و اي غادي تعاود 2 مرات من زيرو حتى ل 1. مزيان. دونك اش غنديرو هنا؟ غنديرو ان بتي ميساج نديرو واحد الكومونتير باش يبان ليكم ميساج pour message à l'écran, message qui s'affiche à l'écran. Il y a un petit message qui va nous dire maintenant print f. Donc on lui فاك سيزي ليا دوني مثلا ما تيني الطابل مثلا تي 2 بغينا اعطينا مثلا دوك يقال بغينا يافيشينا دوني تي دو 00 دوني تي دو 01 01 01 11 2 0 2 1 اكسيتيرا. دونك غنديرو هنا بورسونتاج اي حيت غادي نستعملو دوك لي كونتور اي و جي. بورسونتاج اي دو تيب انت. هنا فاصلة اي فاصلة جي. دونك الا كان اي تساوي 0 غادي يقول لي هنا دوني تي دو 0 و جي غادي يساوي لي 0 غادي يقول لي تي دو 0 0
B T2 0 G غادي يولي 1 T2 0 1 T2 0 2 et ainsi de suite وغادي هكاك. دونك l'affichage هنا saisir par clavier chaque valeur du tableau. دابا غادي نديرو scan F اللي غادي يدخل لينا scan F اللي غادي يدخل لينا القيم ديال كل سيلول في الطابلو. بويسك الطابلو دو تيب ان غادي بورسونتاج اي نديرو فاصلة and T2 H T2 H. دونك بهاد الطريقة هادي بوكل تمكننا باش ندخلو باغ كلافي لي ديفيرونت فالور ديال. تيبقى لنا دابا لافيشاج اش غادي ندير؟ عندي خصني جوج ديال لي بوكل. دونك غادي نعاود نفس تقريبا نفس الكود. دونك ندير واحد الكومونتير باش نشرح شويه. affichage du tableau T. داكوغ اش غادي ندير؟ غادي نكولي هداك سميتو هنا. غادي ندير غادي نحيد هادشي غادي ندير print f T2 eg غادي ندير بورسونتاج اي ندير واحد ليسباس باش يتافيش هاد ليسباس بغيت نافيشي لو طابلو على حسب بالشكل ديال لا ماتريس. داكوغ هادشي غادي نحيدو تا هو. دونك برنت فور الثانية فيها جوست واحد لانستركسيون اللي هي برنت اف هاد فور جي فيها هي برنت اف T2 eg. الوغ بويسك بينا حنا لافيشاج سو فورم دو ماتريس ملي غادي يكمل لينا شاك كولون شاك لين. دونك بروميير لين إيكغال زيرو كمل لينا هنا. اش غادي ندير؟ خصني نرجع للسطر. غندير برنت اف اونتي سلاش ان اونتي سلاش ان. دونك هنا اون فوا بالنسبه لإيكغال زيرو غادي نمشي ديال جي إيكغال زيرو جي إيكغال ان جي إيكغال دو. دونك سالينا لا بروميير لين هي تافيشات خصو يرجع ليا السطر برنت اف باش نعاودو نبداو إيكغال ان دوزيام لين et ainsi de suite. Donc غندير كونترول اس. دونك جو كومبي شوف ياك ما عندي شي خطا. ما كاين. دونك ما كاين حتى شي خطا. دونك جيكزيكوت. دونك هذا هو ليكزيكسيون. دوني تي دو 0 0 نعطيه مثلا 1 تي دو 0 1 غادي نعطيه مثلا 2 تي دو 0 2 نعطيه مثلا 3. دونك هنا سالينا لا بروميير لين غنمشيو لا دوزيام لين. تي دو 1 0 نعطيها 4 تي دو 1 1 نعطيها 5 تي دو 1 2 نعطيها 6. دونك سالينا لا دوزيام لين هي اللي كاينه. دونك غادي ندير لافيشاج اونطري غادي تافيشاو ليا. دونك 1 2 3 4 5 6 بيزي سباس بيناتهم اكسيتيرا. كنتمنى يكون هذا الكورس عجبكم. دونك كاين اللقاء في الدرس اخر ان شاء الله.